السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف المهاجرين الجدد المقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع التساؤل المطروح عن الولايات الأرخص للمعيشة بأمريكا. هنا سوف نجيب على التساؤل مثلما وضحنا أمس عبر برنامج قمت بتنزيله خاص عن الولايات الأغلى بالولايات المتحدة، وممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن بالنسبة للولايات الأرخص بالولايات المتحدة، هي موجودة تناسب المهاجر الجديد كيفما كان وضعه من ناحية ظروفه الاجتماعية ووضعه المادي، كفاءته وشهاداته المهنية والوظيفية التي هو متحصل عليها في بلده الأم إلى غير ذلك. وهناك أشياء مهمة كذلك تدخل في صلب أوضاع المهاجر الجديد على العموم. إذن بالنسبة للولايات التي سوف أذكرها لكم، هي ولايات معروفة بأسمائها بأمريكا. بالطبع هذه الولايات هي في الرتبة الثانية من حيث الاقتصاد، أي أنها تختلف اقتصاديا عن الولايات السالف ذكرها أمس في البرنامج عبر القناة. ونؤكد على الولايات الأغلى للمعيشة بأمريكا. بالطبع هذه الولايات التي سوف أذكرها لكم تعتبر رخيصة للمعيشة، وكذلك نزيد عليها ولايات أخرى متوسطة العيش على العموم. لهذا ننصح المهاجر الجديد باختيار الولاية التي تناسبه من ضمن هذه الولايات. بالطبع هناك اختلاف موجود بين كل ولاية التي سوف أذكرها لكم بعد قليل، ولكن ضعوا في الحسبان بأن التقارب بينهم موجود اقتصاديا فقط. لازم أن نضع في الحسبان بأنه هذه الولايات هناك ولايات المعيشة بها أرخص، وكذلك نزيد عليها بأن هناك ولايات أخرى متوسطة العيش. نبدأ بسرد الولايات بأسمائها. أولا نبدأ بولاية ألاباما، ننتقل إلى ولاية جورجيا، ننتقل إلى الولاية الثالثة وهي ولاية أركانساس، ننتقل إلى الولاية الرابعة وهي ولاية تينيسي، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية ماساتشوستس، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية أوكلاهوما، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية ميزوري، ننتقل إلى الولاية الأخرى أو الولاية الأخرى وهي ولاية أنديانا، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية نيو مكسيكو، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية كانساس، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية إلينوي، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية بنسلفانيا، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية أريزونا، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية تكساس، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية أوهايو، زائد الولاية الأخرى وهي ولاية أيداهو، والولاية الأخرى ولاية لويزيانا، والولاية الأخرى وهي ولاية ميشيغان، وهناك الولاية الأخرى وهي ولاية نورث كارولاينا، ننتقل إلى الولاية الأخرى وهي ولاية مينيسوتا، ننتقل كذلك إلى ولاية مونتانا، وهناك ولاية ويسكونسن، وهناك ولاية نبراسكا. إذن بالنسبة للولايات التي ذكرنا لكم، بالطبع هنا نؤكد تدخل كذلك
في رتب الولايات الاقتصادية التي تساهم في ترويج الاقتصاد الأمريكي. ونؤكد بالنسبة لهذه الولايات التي ذكرنا منها الأرخص للمعيشة، وهناك ولايات أخرى هي متوسطة المعيشة. كلتا الحالتان ذكرناها لكم في الولايات بأسمائها. وبالنسبة لهذه الولايات ممكن للمهاجر الجديد كيفما كان وضعه أن يفرض ذاته وحياته في الجد والعمل لكي يشتغل على مستقبله في أحسن الظروف والأحوال. بالطبع الولايات التي سردنا عليكم هي متقاربة في الاقتصاد، لأنها تتضمن الولايات المتوسطة للمعيشة والولايات الرخيصة للمعيشة بالولايات المتحدة الأمريكية. فقط يجب على المهاجر أن يختار قبل الهجرة إلى أمريكا الولاية المناسبة له، ينظر هل هو قادر للهجرة إلى الولايات الأغلى للمعيشة بأمريكا أم الاختيار للمهاجر للولايات المتوسطة والرخيصة للعيش بأمريكا. هذا بالطبع يظل قائما لرؤية المهاجر لوضعه وظروفه الاجتماعية إلى غير ذلك من النقاط المهمة التي فصلناها ووضحناها لكم أمس في البرنامج المتعلق بالولايات الأغلى. إذن كل مهاجر له واسع النظر والاختيار للولاية المناسبة له قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة. فقط يجب أن يقوم ببحث دقيق عن الولاية المناسبة له، وإن شاء الله أموره تسير بخير مستقبلا عند هجرته إلى الولاية التي اختارها باقتناع. نؤكد على نقاط مهمة يجب أن يستغلها المهاجر، وهو عليه أن يختار الولاية المناسبة له باسمها قبل هجرته إلى أمريكا. هذا سوف يخدم مسار هجرته ومستقبله بالولايات المتحدة على كل الأصعدة. وهذه الولايات التي ذكرنا لكم تشمل اختلاف الولايات الرخيصة والمتوسطة، يعني فيها اختلاف مهم لازم على المهاجر أن يأخذه بعين الاعتبار. سواء هنا نؤكد على فرص العمل، المناخ، السكن، مستلزمات العيش اليومية من أكل وشرب، صحة إلى غير ذلك. نجد بأنه هذا كله موجود وثابت في جميع الولايات المذكورة سالفا، والاختلاف كما ذكرنا هو موجود وثابت في جميع الولايات المذكورة. ولكن رغم هذا فهي تمكن للمهاجر تحقيق المبتغى والمراد ليس بالمشكل. وللتأكيد هذه الولايات بها جاليات عربية وجنسيات مختلفة، وبالطبع العرب موجودون بشكل كبير في بعض الولايات المذكورة فقط. ونؤكد على أن هناك مهاجرين يعني من جنسيات مختلفة عرب يبحثون على الولايات التي بها المعيشة أرخص على كل الأصعدة. بالطبع هناك ولايات معروفة بأسمائها بها جالية عربية مهمة، نذكر منها ولاية تكساس، ولاية بنسلفانيا، ولاية إلينوي، ولاية جورجيا، ولاية أوهايو، ولاية ميشيغان. هذه الولايات بها جالية عربية مهمة وكبيرة. بالطبع هناك ولايات أخرى بها جالية عربية. لهذا ننصح كل من هو مقبل على الهجرة إلى أمريكا بهذه الولايات التي تناسب المهاجر الذي وضعه وظروفه الاجتماعية تلزمه بالهجرة لها، لأنها مناسبة له عكس الولايات الأغلى معيشة. بالنسبة لفرص العمل بهذه الولايات هنا نؤكد بأنها متوفرة. استئجار السكن هو متوسط، وهناك في بعض الولايات نجد استئجار السكن رخيص، ومستلزمات العيش اليومية كذلك هي رخيصة ومتوسطة. هنا نؤكد على الأكل والشرب وخدمات أخرى كذلك يحتاجها المهاجر، هي متوفرة
بهذه الولايات المذكورة. إذن الاختيار يظل لكم كمهاجرين جدد بالجرين كارت، واعلموا بأنه تحقيق المستقبل بهذه الولايات هو مضمون فقط على المهاجر الذي هو سوف يهاجر إلى هذه الولايات التي ذكرنا أن يعرف ما له وما عليه من ضوابط مهمة تدخل في احترام الإقامة الدائمة أي بالجرين كارد. ثم ممكن لهذا المهاجر الجديد أن يطلب من بعد 5 سنوات أي سنوات محسوبة التحصل أو طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وإن شاء الله أموركم بخير. وكرسالة إلى كل من يعنيهم الأمر، ونؤكد على المهاجرين الجدد المقبلون على الهجرة إلى أمريكا سواء بالقرعة شمل عائلي أو فيزا أخرى، فكلكم معنيون بتحسين وضعكم في هذه الولايات المذكورة، ويجب أن تفرضوا وضعكم كيفما كان وتنظروا إلى مستواكم العام للعيش بهذه الولايات في خدمتكم، لأنه هناك مهاجرين قدماء بهذه الولايات لديهم أسر وحققوا كل ما هو مهم بالولايات المذكورة. كذلك أنتم نفس الشيء، المجال هو مفتوح لكم للهجرة إلى هذه الولايات الأرخص والمتوسطة العيش، وإن شاء الله موفقين في كل الأحوال والظروف للمعيشة بهذه الولايات. إذن وضحنا لكم نقاط مهمة في البرنامج. في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.